على خير. مرحبا بكم بالمتابعين في قناتي الجدد والقدم بيان سور. نتمنى يعجبكم وتستافدوا من النصائح اللي نعطيها لكم من قلبي وما نبخل على حتى وحده. مرحبا بالامهات اللي يتفرجوا فيديوهاتي، وخاص شكرا خاص ليهم على خاطرش البنات اليوم غادي يحرقوا العشاء، دونك ديزولي. مرحبا بالمراهقات اللي غادي يولوا ان شاء الله احترافيين في الميك اب. مرحبا بالجامعيات لانهم سيستفيدون من هذه القناه لخاطرش غادي نقدم لهم الميك اب اليومي ان شاء الله. مرحبا بالعرايس في قناتي لاني ساقدم لهم لا ليست اللي يسحقوها باش يشوفوا الميك اب تاعهم. ومرحبا بصالونات التجميل لانني ساقدم لهم في الجديد في المنتوجات التجميليه اللي تعاونهم في المسيره المهنيه، وكل ما تخرج حاجه جديده نقول لهم بيان سور. مرحبا بالكل، ساقدم اليوم لكم منتوجات اللي تحتاجوها بلوس لا ليست ملأ لزاز، صدق غادي نوريهم كل شيء في هذا الفيديو تاع اليوم، وكيف ايش تختاري الميك اب تاعك للمبتدئات بيان سور. مرحبا بكم. وخرجنا كاين برايمر بور لي زيو، وكاين برايمر سبيسيال بور لو فيزاج، وكاين برايمر فيهم دو زون صدق بور لو فيزاج اي لي زيو. بون عندنا حنا في لي زيو هذيك منطقه تري سنسيبل، دونك اللي قلنا نديروا لها برايمر سبيسيال، سينو قد كاين برايمر دو زون. فوالا برايمر ابليكيه على حسب تيب دو بو تاعك. الحاجه الاولى هو يضغط لي لابو، يبلع لي بو ويحمي لنا لابو تاعنا بالمكياج اللي نكونوا دايرينه على حسب تيب دو بو. بون كاينه اون بو غراس اللي غالها دير البرايمر يكون جيل. ليكيد اللي هو كريم الاساس، يقدر يكون هذا كريم الاساس صديق لو فون دو تان ثقيل ولا خفيف. الا كان ثقيل بوغ لي زوكازيون، والا كان خفيف بوغ الخرجه صديق للاستعمال اليومي. الا كان خفيف كيما كلين، لوريال، مايبلين، كيكو، ماك، سيفورا، ريفولوشن، هادو كاع تاع كل يوم. وكاين الثقال صديق دي فون دو تان جايين ثقال بزاف تاع بوغ لي زوكازيون، كيكون عندك عرس ولا تكون عندك خرجه ولا عرضه، كيما ايستي لودر، سيفورا، ماك، ودا بيوتي، نوت اكسيتيرا، كيما لي فون دو تان اللي راهمكم تشوفوا فيهم. والاستعمال تاعها قد يكون على حسب لو تيب دو بو تاعك. الا كانت عندك بو غراس ديري لو فون دو تان يكون مات، داكور، باش يماتيفي لك لا بو تاعك، دونك المات يكون شويه ناشف. والا كانت عندك بو ساش لو فون دو تان تكون مزيته. فوالا الهايلايتر قادر يجي في لي باليت كيما لا باليت تاع كيكو. فوالا الهايلايتر هذا، فوالا
فوالا كاين يجي كيما هكا اي فوالا وكاين اللي يجي هكا. بون لي في غادي نهضروا بور لو مومون على لي فوسيل ولا كول تاع لي فوسيل. لا كول تاع لي فوسيل سي لانيل، هادي شابه بزاف ولا ميور كول بور موا انا باسكو انا جربتها وما طيرش الشفاريتو. بون شابه بزاف هادي داكوغ. ولا ولي فوسيل فوالا هادو هما لي فوسيل شابين بزاف الهبال بزاف طوب. هادو هما وجايين عندهم افي ناتورال. جو بريفير هكا باسكو عندهم افي ناتورال. شوفوا فوالا كاين في اركونسيل، كاين في لا مارك كاين اركونسيل، كاين ارماتيك وكاين هادو اللي راهم عندي شابين. شوفوا كي دايرين وراهم ديسپونيبل. فوالا كاين فوسيل الينير. بون بور الالينير كاين تاع ريشه وكاين تاع الفطر. هنا كل وحده واش تسمع. لكن بغيت نقول لكم باللي اللي وريتهم لكم لي برودوي غير اللي راهم ديسپونيبل باسكو كاين دي زوتر برودوي كيما لي غيسيل، كاين كيكو مايبلين، كاين لوريال، كاين ايفروشي، كاين بزاف تاع لي غيسيل. غادي نوريكم غير اللي راهم ديسپونيبل بور لو مومون. لي في تاني تحتاجوا لي بانسو وتحتاجوا لا بيوتي بلندر. كي تشرو البيوتي بلندر بور لا بروميير ايتيليزاسيون تاعها ما تيتيليزوهاش ديريكت داكور. لا بيوتي بلندر كيما راكم تشوفوا فيها اللي قلكم تخيروها تكون طريه بزاف وخفيفه داكور، ما تخيروهاش تكون قاصحه، اللي قالها تكون طريه وخفيفه. بور لا بروميير ايتيليزاسيون تاعها شديرو داكور. لا بيوتي بلندر كيما راكم تشوفوا فيها اللي قلكم تخيروها تكون طريه بزاف وخفيفه داكور، ما تخيلوهاش تكون قاصحه، تقلها تكون طريه وخفيفه. بور لا بروميير اوتيليزاسيون تاعها شديرو نحكموا الفيكساتور تاعكم داكور. ما تشمخوهاش بالماء، انا ما ننصحكمش باش تشمخوها بالماء. حكموا الفيكساتور ومن البعيد نبدو تاع الفون دو تان. بون هذا لو بانسو ليكي، هذا لو بانسو راكم تشوفوا فيه ويجي مسطح، هذا سي بور لو فون دو تان. شوفوا كيجي داير، هذا تستعملوه بور لو فون دو تان نيميرو تاع زويفا نيميرو 103 نيميرو 103 في الزويفا. فوالا جو سي با راكم تشوفوا فيها بيان مي نيميرو 103 فوالا. كاين هاد لو بانسو في الزويفه توجور مي هذا تستعملوه بور لي ماسك ولا هذا انا ما نديرش كاع به الفون دو تان، نديره بور لي ماسك. كاين هذا نيميرو تاعه كاتبين باودر نيميرو 106 فوالا نيميرو 106. بون هذا تستعملوه تاع اي حاجه بودر ولا الفراج
هادو بور الهايلايتر. كاين هاد لو بانسو بور الهايلايتر نيميرو تاعه 129. نيميرو 129 بور الهايلايتر. وهذا نيميرو 109. نيميرو 109 تانيك نابليكي بيه الهايلايتر. شوفوا كي يجي داير. هذا سي بور لي سورسيل. فوالا هاد لو بانسو بور لي سورسيل نيميرو تاعه 322 في الزويفه. 322 زويفه. هذا لي في بور الالينار. هذا بور الالينار. فوالا نيميرو تاعه 317. هذا باش تنقي بيه تحت لي سورسيل تاعك نيميرو 226. فوالا 226. شوفوا كي يجي داير. كاين هذا لي في بون. هذا تحطي به لا كولور. فوالا هذا تحطي به لا كولور في عينيك. هذا سي جوست ترفدي لا كولور من لا باليت وتحطيها في عينيك بهذا لو بانسو تاع 230 زويفه. 230 ولا تقدي ديري به تحت عينيك. كاين هاد لي بانسو للدمج. هاد لي بانسو تستعمليهم للدمج. فوالا في الزويفه توجور تستعمليهم للدمج. لي نيميرو تاعهم 234 234 227. لو بانسو هذا 142. فوالا نيميرو 142 وهذا 228. فوالا وكاين هذا لي في بون. هذا تستعمليه pour la poudre libre. فوالا هذه هي pour les pinceaux زويفه. راني قلت لكم كل بانسو لاش تستعملوه و ابري تبقى لا مارك نتوما واش تخيروا. وكاين ثاني هذا نسيناه. هذا نيميرو 310 في الزويفه توجور. نيميرو 310 هذا ديري بيه لو روج على ليفر. انا هذا نستعمل به لو روج على ليفر. فوالا حبوباتي غادي نهضر شويه على لي لونتي ذهب. هاد لا مارك ذهب فريمون شابه بزاف. رخيصه بون رخيصه بزاف وشابه طوب. اي وحده فيكم تقدر ديرها. بون ما عندهاش كي ديروها ستادير تعطيكم لا كولور. هي كونفورطابل في العين تحسبوا كاع ما راكمش دايرين. ننصحكم بها باسكو شابه تقعد 3 مو. فوالا مات ان كوريا. Et voilà, l'Instagram تاعي c'est idée pour femmes algériennes. la page Facebook تاعي idée pour femmes algériennes et le numéro de téléphone انا تحتها. اللي راهي انتريسي باي برودوي ملي شفتوهم مرحبا بكم. لا ليست ماكياج عروسه دوك نحطها لكم في لافان فيديو. ما تنسوش ديروا ابوني ودقوا الجرس باش توجور يطلعوا لكم لي فيديو تاعي. باي باي الى فيديو قادم ان شاء الله.